الموضة اللي طالعه جديد، هذا اللي بخلط لي انجليزي بعربي ولا عربي بانجليزي، والله ما نداري شو بسموها، عربيزي انجلي عربي، ابسط شيء فنها عربيزي خوف الله. هيك هيك اسمها. هيك اسمها؟ هيك اسمها. شو هاي الموضة؟ انت بدك تقول لي عنها. أنا بدي أقول لك؟ كيف توصف ضحكتك؟ بيوصفوها مثل الجيجي. مثل شو؟ الجيجي. ايه؟ مثل الجيجي؟ الجيجي، نعم نعم. انت من الناس. نعم نعم نعم. يلا نعم نعم.